السلام عليكم متتبعين ديالي العزاز والاوفياء، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كلشي بخير؟ نتمنى يا ربي هذا الفيديو يلقاكم في اتم الصحة والعافيه. تحياتي لكم كبيرة كبيرة اينما كنتم، دول العرب بدون استثناء، داخل ارض الوطن او خارج ارض الوطن. كنشكركم بزاف بزاف كل من اللي كيتابعني وكيشوف الفيديو ديالي من الاول حتى الاخر. كنشكركم بزاف بزاف على التفاعل ديالكم معايا، كنشكركم على التشجيعات، شكرا لكم. كي دايرين؟ كلشي بخير؟ كي دايرين مع هاد الحرارة ومع هاد الصهد؟ ايوا كلشي ديال الله، نحمدو ربي ونشكروه على كل حال. هنا كيف ما كتشوفوا معايا دابا راني كنصايب الكرموس، كندير الشريحة، واخا ما بصراحة ما عمرني صايبتها. حنايا بلادنا ما كان، واخا الكرموس كاينه ما كنديوهاش بصراحة في هاد الكرموس اليابسة وكنديروهاش، صافي كناكلوها في وقتها فاش كتوجد وصافي. هذه الكرموس هاد اليابسة الاغلبية كنشريوها وصافي. ايوا ودابا قلت علاش ما ديرهاش، قلت راه نجرب، واخا ما عمرني درتها راه نجرب هي وكيفاش صدقات، وبصراحة جات زوينة. صافي دابا غادي نبدي نصايب الكرموس ديالي كما كتشوفوا معايا. غادي نديرها في هاد la terrasse لان ما عنديش فين نديرها بلايص اخرين، الا درتها غياكلوها ليا الدجاج ولا المهم شي حاجة. هنايا هاد البليصه هادي جات محيده، حتى شي حاجة ما غتحاديها، محيده لا من الغبرة ولا من كلشي. هنايا في الليل في هاد البليصه هنا كنجلسوا، كنكونوا جالسين هنا فاش كما كتعرفوا مع الحرارة كنكونوا جالسين هنايا كنتبردوا. المهم هنا غندوز الشطابه، واخا راه الحارة مسيقه ما كاين شي حاجة، شوية ديال الخش وصافي. المهم كما كتشوفوا معايا هنايا غادي ندوز التشطيبه ومن بعد نجيب هذاك الباش، لان كاين اللي كيديرها في الارض ولكن لا ما بصراحة جبت هذاك الباش قلت غنديرها في الباش، وكاين اللي كيديرها على الدوم. شفت كاين اللي كيجيب هذاك الدوم كينشرو كيديرها عليه، وكاين اللي كيديرها غير في الارض، كيجيبوها للارض ويحطوها. لكن بصراحة فاش كديرها في الارض واخا تعيا تنقي، المهم كيطلع فيها الحجر ولا التراب كما كتعرفوا، هي كيلصق فيها كلشي مع الحلاوة ديالها، اللي جاز حداها يلصق فيها. صافي جبت هذا الباش هدايا بصراحة راه نقي. هنايا كنت كنقلب له على وجه فين هو ايوا صافي نشرتو كيف ما كتشوفوا معايا. هنايا راه الصباح بكري، الكرموس زولناها في العشية وخليتها حتى للصباح. عاد هنايا راه بكري باقا الشمس ما طلعت. ايوا صافي كيف ما كتشوفوا معايا بصراحة فيها تماره، راه ماشي حتى بزاف، ولكن عرفت راه فرعت ليا اليدين ديالي، تشقوا لي صبعاني واللحم عرفتو بقات كطرطق. هذاك الحليب ديال الكرموس بصراحة واعر، حسن عاون اللي كيدير بزاف، اللي كيقيل يوميا يشرح، والله الا صعيبة مع ما درت لا ليغات لا حتى حاجة. ايوا صافي كيف ما كتشوفوا جبت هنايا 3 ديال السطوله تبارك الله، راه بقيت نشرح ونطرح حتى تحرقوني يداي. جبت واحد الكويز ديالاتي حطيته حدايا. ايوا صافي جلست بقيت كنقسمها هنايا، خافت الفيديو يجي طويل، صافي حبست الفيديو حتى ساليت. وشوفوا تبارك الله عطية واحد الديكور واعر. كنت كنقسم الكرموسه على 4 وصافي كتحليها وصافي. تبارك الله كيصبح الجو يا سلام، واحد البرودة تبارك الله كتجي. هانتوما تبارك الله راه الشمس باقا ما طلعت. شوفوا هنايا الكواليس كما كتشوفوا الحبيق ديالي، يا سلام هنايا تبارك الله كيصبح عاطي واحد الريحة غزاله. وهنايا هاد المطيشه بصراحة طلعت غير بوحديتها نبتت في السطل، قلت لها خليك. ايوا صافي، من بعد جبت لها الزعتر لان خصك دير ليها الزعتر وهي مازال ما يبست، لان الا يبست راه ما غيشدش فيها الزعتر. هنا جبت الزعتر وبقيت كنرش عليها كما كتشوفوا معايا. ودابا الكرموس ديالنا من بعد ما قبست ولات يا سلام مع الزعتر، شوفوا تبارك الله كتشهي. يا سلام يا سلام. بغيت غير نعرف داك الكرموس اللي كتباع دايرة الخبزة كيفاش يديروا لها، يمكن دابا بحال هكا كتيبس وكيتكيو عليها بشي حاجة كتولي خبزه وحده، ما يمكنش ديريها زرقاء وتبقى هكاك ما تضيعش. والله ما فهمت، عارفاكم. شكون اللي عارف طريقه الشريحة يخليها لي في commentaire. بغيت نعرف ديك الكرموس اللي كتكون تتباع ولكن خبزه وحده، هي بحال هكا شريحة ولكن كتكون هكا خبزه. كنت كنحاول نتكي عليها ساعة ما بغاتش تولي لي خبزه، هي لصقات عليه. عرفت كيديروا له، ندير لها هكا يمكن كيصايبوها بشي حاجة. المهم دابا صافي من بعد ما يبست هي هذيك كما كتشوفوا وفيها الريحة ديال الزعتر، يا سلام. غادي نجمع نديرها في شي خنشه ونخليها. هنا كما كتشوفوا درت الملوي على العواد كيطلع بصراحة يا سلام. بصراحة ما شاركتوش معكم من الاول، وكيجي على الطيفه عرفتو كيحمق. هنايا درتو ما درتوش بزيت الرومية كيف ما كتشوفوا راه كيبان لكم اللون ديالو مبدل. هنا درتو غير بالزيت بلديه وزبده بلديه، ولكن طلعت فيه واحد النكهة تبارك الله. بصراحة تمنيتكم تذوقوها كما كتشوفوها، هي الزيت بلديه كتشوفوها والزبده بلديه، ولكن بصراحة هو كيجي اللون ديالو مبدل، ولكن كيطلع بصراحة والله الا واعر. جربوه وردوه ليا، كيطلع فيه واحد النكهة واعرة، ماشي بحال كديريه بزيت رومية كتبقى فيه داك الريحة ديال زيت رومية. المهم راكم عارفين. كما كتشوفوا راني كنقلب بالعمود. كلشي طبيعي. جبت واحد العمود نقي، ايوا بقيت كنقلب به، كنطيب على العواد وهذاك ديال التراب الطيفال وعمود ديال الشجرة زوين. وصافي كيف كتشوفوا هنايا درنا كسكروط. بصراحة جا زوين. وكان هذا هو الفيديو ديال اليوم، كنتمنى يلقاكم في اتم الصحة والعافية يا رب.